اقرب في قلبك من الحاجات اللي انت بتقولها؟ لا كتير مش فاكر بجد خالص. مش انا يا حبيبي في حاجه بتبقى صغيره كده يعني، ممكن ما يبقاش الافيهات اللي الناس عارفينها، بتبقى افيهات صغيره كده تانية بس بتعلق مع الناس. مفيش حاجه قريبه كده في دماغك مثلا، حد او مثلا ناس من بيشوفوك في الشارع بتقول لك اه كذا مثلا؟ يعني الناس بتقول يعني كل مسرحيه بيقولوا ايه حاجه من اللي انا بقولها في كل مسرحيه، بس اخر حاجه اللي معلقه معاهم اللي هي بتاعت لا مش انا. دي بجد فظيعه. لا مش انا مش انا حبيبي.